في هذا الفيديو راح نوريكم العجب العجاب أين وصل الذكاء الاصطناعي في تصميم الفيديوهات والصور. الفكرة اللي حنجيبها لكم الآن هي توسعة هذه الخلفية بحيث أنكم ستشاهدون مكتبي الجديد المصنوع من الذكاء الاصطناعي، وفي نفس الوقت أنا أتكلم معكم فيديو. كيف سنقوم بهذا؟ أي شخص يقدر يقوم به. الطريقة سهلة وبسيطة جدا. ما عليكم فقط أنكم تصوروا بالكاميرا تاعكم أو بالهاتف بالطول كما راكم تشاهدوا، تلوحوا الجسم تاعكم كامل، ما لازمش يخرج الجسم تاعكم عن الإطار هذا، وأي خلفية عندكم تمتلكونها لا يهم. سنقوم بتوسعة هذا الفيديو الآن. وش رايكم في التوسعة المكتب الآن وأنا ما زلت في مكاني؟ معناها أي إنسان يقدر يقول باللي هذا الإنسان عنده مكتب جميل جدا، أو هذا الإنسان لديه خلفية أو استوديو. فكر كما تشاء. هذه فقط يعني جزء من الشيء الموجود المدفوع بالمال. يعني كنت تدفع بالمال في مواقع كثيرة جدا تخدم لك أفضل من هذا بكثير، خاصة لمن يستعمل برنامج الفوتوشوب. لماذا برنامج الفوتوشوب؟ لأنه الموقع اللي حنستعملوه حنا دركا هو موقع مدفوع بالمال. تدخل فقط بحسابات جيميلات وتجرب فيها إذا حبيت، عندك تصويرة أو زوز، وطريقة كيف تدخل في كل مرة على بالكم بها ما كنا نشرحها لأنها ممنوعة في نظام اليوتيوب. لكن الموقع هو مدفوع بالمال، تحب تدفع المال وتولي عندك امتيازات لصناعة ذكاء اصطناعي وتغيير خلفية وغيرها. النظام الأصلي اللي جاب منه هذه الفكرة هي الفوتوشوب. الفوتوشوب المدفوع بالمال تقدر تدير الذكاء الاصطناعي بهذه الطريقة. الفوتوشوب أحسن بكثير من المواقع لأنه أصل الفكرة خرجت من الفوتوشوب، والفوتوشوب تقوم بعمل رائع جدا في تغيير الخلفيات. إذن أترككم تستمتعوا بهذه الخلفية اللي راكم تشوفوا فيها الآن. وبهذه الطريقة يقدر أي إنسان تولي عنده خلفية جذابة وتقدر تصنع محتوى بودكاست أو محتوى إذاعي، أو على الأقل تقدم جودة للمتابع ويكون المتابع منبهر بما لديك من جودة الصورة. والآن راح نديركم للموقع وراح تشوفوا الطريقة الفعلية كيف قمت بتصميم هذا المكتب عن طريق المونتاج والفوتوشوب. سلام. إذن أول خطوة نديروها نحط الفيديو اللي سجلناه كما راكم تشاهدوا. بعد ما نختار قياسات 1920 على 10080، نخير إعدادات الفيديو تاعك بالعرض 1920 على 10080 وندير اوكي. راح تخرجنا كيما هكذا. راح نحط الفيديو تاعنا كما راكم تشاهدوا في الوسط عادي. خلاص نختار احد اللقطات من الفيديو اللي ما يكونش اليد خارجه. ومن الافضل تسجيل عدم خروج اليد على الاطار هذا باش ما يكونش مشكل. اذا نختار مثلا لقطه من اللقطات. مثلا نختار اللقطه هذه فارغه. اذا حبيتوا ديروا يعني لقطه فارغه او حبيتوا ديروا هذه ما كانش مشكل. انا ندير لقطه فارغه كيما هكذا. فوالا. تحبوا ديروا لقطه هي من الافضل ديروا لقطه تحكموا الخلفيه ومن بعد نتوما تقعدوا وتصوروا. هي من الافضل ديروا لقطه كيما هكذا. اوكي انا نحكم اللقطه هذه، نروح ندير كابتير عليها. اوكي سي بون قمت بتحميلها. اذا نروح مباشره للموقع freepik.ai. هذا الموقع راح تشوفوا او تلقاو الرابط نتاعو في صندوق الوصف وفي التعليقات. ولازم ندخلوا للذكاء الاصطناعي. فريبيك للذكاء الاصطناعي، ماهوش فريبيك الموقع لتحميل الصور. اوكي ثم نقوم بالتسجيل في الدخول من هذا المكان. الآن يمكنك الدخول عن طريق استعمال الجيميل جوجل تربطه مباشرة، أو عن طريق استعمال الأبل جيميل أبل خاص بك، أو عن طريق استعمال الجيميلات الوهمية. إذا حبيت ما كانش مشكل خلاص تستعمل. يعطيك فقط فرصة تاع فوتو أو زوز يعني. وإذا حبيت هي راها مدفوعة بالمال، تحب تشري يشري على روحك مش مشكل. نديرو التروازيام حنا نديرو الجيميلات الوهمية كونتينيو هنا. إذا تخرجنا الإيميل والباسورد. حنروحوا لهذا الموقع أزاد تامب ميل، حيعطيك إيميل وهمي. نديرو ديليت هنا باش نعطينا إيميل جديد.
راح نستناو هنا يخرج، ثم نقوم بعمل النسخ في هذا المكان، كليك تو كوبي، ومن بعد نروحوا للموقع، كولي هنا النسخ، ومن بعد نديروا المود باس تاعنا، ومن بعد نضغطوا على المود باس نتاعنا اللي خيرناه حنا دركا، ومن بعد نقوم بالتسجيل. راح يدخل مباشرة، ما كان حتى مشكل. أنا قلت لكم وراه مدفوع بالمال، تقدر تدفع بالمال وتشترك في الخطة تاعو. البلان تاعو نورمالمون يقدر يعطيك، نشوفو تاع البلان شو هو. كاين 3 اورو في الشهر، 4 اورو في الشهر، تقريبا حوالي 20 أو 60 واحد اللي نقولو 80 100 ألف كيما راكم تشاهدوا، 100 ألف للشهر. يعطيك حوالي 84 ألف صورة الذكاء الاصطناعي كريدي في العام. 84 ألف للعام، يعني 100 ألف للشهر، 45 أورو. مانيش عارف انك في يحسبوها هذه، لكن هي مكتوبة 3.75 أورو للشهر. المهم عندك 9 أورو للشهر، فوالا. الله أعلم للعام 45 أورو للعام، يعني انت المليون للعام يعطيك 84 ألف. وعندك 100 أورو تقريبا 2 ملايين ونص، يعطيك حوالي 216 ألف فوتو أو استعمال ذكاء اصطناعي، وفيها امتيازات أخرى. و21 أورو للشهر أو 250 أورو للعام يعطيك حوالي 5 ملايين و400 فوتو الاستعمال في السنة. جماعة هذه راهي مليحة بزاف، هي مش عفر باطلة مش باطلة، لكن راهي مليحة بزاف الاشتراكات تاعها، وتقدر تخدم آلاز خلاص. على كل حال احنا دخلنا في المجان، نروح مباشرة للإكسباند، لهذا الصورة إكسباند، أو كاين بزاف، نروح للإكسباند نكليكيو عليها، ومن بعد نروح مباشرة دروب أند إيماج. وقبل ما نروحوا هنا لازم نروحوا للفوتوشوب. دوك نفهمكم علاش نروحوا للفوتوشوب ولا نروحوا لأي برنامج للتقطيع، لأنه الصورة تاعنا احنا اللي حكمناها ما حكمناهاش يعني بالطول برك. إذا نديروا كنترول ان، راح نفتحوا الصورة تاعنا، نفتحوها، ومن بعد نجيبوا الصورة اللي خدمناها. هذه هي الصورة، تلاحظوا فيها سواد منه ومنها لأنه درت كابتور أنا، هي نورمالمون تصور غير هذه. إذا بعد ما نفتح برنامج الفوتوشوب مباشرة راح نجيب الصورة تاعي اللي هي هذه، فوالا، نفتحها هنا مباشرة. حنروح واحد الأداة، فوالا هذه هي الأداة، باش نعاود نقلب الصورة أصلية كما راكم تشاهدوا هكذا. نحي الزايد هذاك، فوالا بهذه الطريقة نديرو اوكي. هكذا ولات عندي الصورة الأصلية يعني بالشكل تاعها. إذا نروح نديرو فايل، اكسبورت، سيف تو ويب، نختارو جي بيج اي جودة عالية، سيف، نديرو بي ال مثلا نسميوها، ونديرو سيف. راح نروحو الآن للموقع تاعنا، نكليكيو على دروب، ومن بعد نكليكيو على الصورة تاعنا، هذه هي نختاروها، ونختارو 16:9. سي بون، هاي تحلت، سي بون. نحبو نكتبو هنا واش راك حاب في الخلفية، او نخليوها اصلية، نديرو اكسباند. هذا مكان راح ننتظر، راح تبدا التصويرة كيما راك تشاهد، تخرج لك حيعطيك هنا لتحت 1/16 صورة، تقدر تشونجيها اذا ما عجبتكش. هذه ما عجبتنيش، نبدا نخير الصورة اللي يشوفها تنفعني. اذا راح نخيرو رقم 8، نديرو كيب، نستحفظ بهذه، اوكي، ونكليكيو هنا الفوق اكسبورت، ونكليكيو على داونلود او تحميل، سيبا. وباش نخرجوا افضل جودة من هذا الذكاء الاصطناعي، ركزوا معايا واش ندير. راح نروح مباشرة، ما نديرش الصورة فرغانة لانه شوية كان فوضى في الخلفية تاعي. راح نجيب تصويرتي انا شخصيا، فوالا، وراح نستعملها. اذا واش ندير الان، راح نحذف هذه ونجرب تصويرتي انا شخصيا اللي جبتها. ونفس العملية نستعملوا هذه الأداة تاع الكروب، فوالا، ونخدمو كروب مليح، فوالا، موافق هنا، سي بون. فايل، اكسبورت، سيف فور ويب، سيف،
ومن بعد نروح للموقع، نضغط هنا، نختار الصورة تاعنا، ندير 15 ونكتب له ستوديو فوتوغراف. ولازم نروح فقط للموقع، ولازم نروح للجيميل ونديرو كونفيرم يور ايميل باش يعطينا النسخة الكاملة باش يقوم بتفعيل. فوالا نكليكيو على اي وحدة هنا، اكسبورت، اكسباند. فوالا لازم نقوم بالتفعيل في الجيميل. دروب، نحكم الصورة تاعنا، نديرو 16 ستوديو فوتوغرافر. فوالا ونديرو اكسباند وراح نشوفو واش حيخرج لنا. اذا كتبت ستوديو فوتوغرافر تقدر تكتب اي حاجة. هنا نبداو نغيرو، عندي 16 صورة نقدر نغير فيها. راح نشوف ترى راح نروح للشات جي بي تي، راح نقول له مثلا أريد توليد جملة لعمل خلفية استوديو احترافي للتصوير لأعطيها لموقع ذكاء اصطناعي. حيعطيني شات جي بي تي جملة، حنكليكي عليها، هذه الجملة اللي عطاها لي. حنروح للذكاء الاصطناعي، حنكليكي هنا وراح نعطيله هذه الجملة كما راكم تشاهدوا هنا. بعد ما نحي هذه نجيب الفوتو تاعنا، نعاود نجيبه هنا. فوالا نستزنف بهذه الطريقة expand. الآن جملة احترافية من شات جي بي تي. هل ستكون الصور أفضل؟ إذا تبان الصور راهي أفضل. راح نغيروا تاع 16 صورة اللي عندنا، نشوفوا أجمل صورة. إذا دالي المكتب أفضل بكثير. لذلك فطريقة كتابة الجمل اللي راح تفيد بزاف باش تدير صور احترافية. حنستعملوا رقم 9 كيب. فوالا حنتحملوها سيبا. هنا واش حنروحوا للموقع تاعنا، نجيبوا هذيك الصورة اللي درناها قمنا بتحميلها. هذه هي ولا هذه الأولى كما نحبوا. نديروا الثانية هذه ولا الأولى هذه، نحطوها في المونتاج، نكسلوا هذه التصويرة. فوالا ونحاولوا نهبطوها تكون تحت الفيديو. فوالا بهذه الطريقة كما راكم تشاهدوا. كان الصورة هذه وكان الصورة الثانية تكون تحت الفيديو. ما ننساوش دائما الفيديو يكون هو الفوق. هي طبقات يعني الصور ما عندهاش معنى كبير. كاينه هذه وكاينه هذه. اسمع نشوف نبدل لكم واش رايكم الفرق. حنختار اللي نحب. فوالا وتقدروا ديروا بزاف افكار. حنقدر مثلا نسقسيوه شات جي بي تي ممكن توليد جملة خلفية لمكتب فاخر. اوكي حنسقسيو ترى نقولوا له المكتب فاخر. اوكي راح نديو هذا الموقع اسكو يقدر يديرنا مكتب فاخر ولا لا. اوكي نزيدو نجيبو فوتو تاعنا 16. اوكي اكسباند. راح نشوفوا اذا كان يقدر يديرنا مكتب فاخر. فوالا المكتب فاخر جميل جدا. اذا كي تعود تعرف تكتب الكلمات الصحيحة راه تقدر تخرج صور جميلة.
تحب العربية ولا تحب بلونجلي؟ اذا حنستعمل هذا الفوتو كيب تيشارجمون. اوكي، اذا هنا عندي امكانيات عدة صور، كاينة هذه، كاينة كاينة هذه، وراح نزيدو التروازيام اللي هي المكتب تاعنا هنا الجديد. فوالا اذا هذه هي الفكره برك يا جماعه، فكره بسيطه. تقدروا تستعملوا هذا الموقع، وتقدروا تستعملوا الناس اللي شرات الفوتوشوب. برنامج فوتوشوب راهو يولد يعني صور افضل الاف المرات من هذا الموقع، وزيد يحوسوا على المواقع هذا، راهي موجوده بزاف. والطريقه اللي نعطيها لكم في المونتاج، الفيديو الفوق والتصويره لتحت، وانتم تصوروا بالطول، هذا مكان وراح تتحل جميع المشاكل. نتمنى عجبتكم هذه الفكره البسيطه، جربتها معكم برك. لذلك فأي شخص اللي عنده خاصة الإمكانيات في البورتابل تاعو ولا الحاسوب يستعمل هذه التقنيات باش يصور روحه في مكان جميل جدا ومكتب فاخر، وماكش مضطر تشري مكاتب أو غيرها. تقدر تستعمل فقط خلفية عادية وتقول الفوتوشوب يعني باللي صمم لي كذا وكذا، وتقدر حتى تقطع روحك انت وتحضر في خلفية خضراء وهو يصمم لك خلفية يعني واجدة خاصة ليك انت. هذا مكان يا جماعة، وتهلاو في روحكم. سلام.